مساء الخير. ما في أصعب من أنك تعيش والحياة واقفة حواليك. ما في أقسى من أنك تتأمل والأمل انطفى بعينيك. ما في أبشع من أنك تآمن ويطلع إيمانك وهم، تعرف قديش صار صعب تطلع من العتم. يروح نضالك هيك مثل الهوى، وتتقبل إنه كل اللي تعبته وجمعته صار مجرد رقم. ناطر العيد يمرق بكرة وانت عارف إنه رح يمرق مثل كأنه ما مرق. كيف بده يمرق واللي مات كرمال منقوشة الزعتر مات وما غير شي؟ كيف بده يمرق واللي انقتل كرامة زعيم انقتل وما قدرنا نحقق شي؟ اللي انضرب، اللي انكسر، اللي توقف، اللي انحبس، كله كان كرمال مشي. اللي وعي، اللي حلم، اللي تغير، اللي غير، اللي قاتل، اللي احترق، كله صار بس ما حدا عمل شي. الثورة يا ناس ما صارت بعد. الثورة بحاجة لشعب بعظامه يقاوم ليخلق بلد من جديد، وكل اللي انعمل لليوم ما تترجم بشي بفيد. بكرة العيد، بكرة ارقصوا، عيدوا وافرحوا، علوا صواتكن، ضحكوا وغنى، ملوا الأرض، طوشوا السما، عيشوا، حبوا، لاقوا الضحكة محبة الدواء. الدنيا لحظة بتمرق وما بتعرفوا ايمتى بنخسر حدا. اللي نحن فيه بشع كتير، بس يمكن ما تعودوا قادرين تطلعوا بحدا. بكرة لما بيمرق العيد ما تخلوا شي من اللي كان يعيد، ما تقبلوا باللي انفرض وشو اللي بلا ما يستشيروكن انعرض. لا حكومة ولا أحزاب ولا ألوان، ما ترجعوا تمشوا باللي بدهم إياه على قاعدة منقبل بشو ما كان. مش مهم بس نرجع ناكل ونشتغل وهيك نكفي عمرنا بهالبلد، نرضى بالحد الأدنى من المعيشة لولد الولد، وما نحلم إنه نحن شعب نستاهل أكتر. بعد فينا نعيش، بعد فينا نغير. ما تحكموا علينا بالموت كل الحياة. ما في شعب معاش محن، ما في شعب معانا ونطر، بس نحن قلنا عشرات السنين مش عارفين وين رايحين، كيف ومع مين، واللي عم ينعمل فينا بالكون مثله ما مرق. بس تطلعوا بعيون أماتكن وإخواتكن وبياتكن، شوفوا أولادكن واللي مأمنينكن عليه، اسمعوا صواتن اللي عم تصرخ ثورة كل شوي. هني مش واعيين على شي من اللي عم بيصير حواليهم. ما تخونون مثل ما خانونا أهلنا وأهلكن قبلكن لما سيطروا عليهم. ما بقى تكتفوا إنكن تحلموا بس، خلوا الحلم يصير حقيقة. غيروا الدنيا، بركي الأعياد بترجع علينا تنعاد نحن وعم نقول هيدي أحلى سنة. انتو عم بتعيدوا بعضكن بكرة، قولوا إن شاء الله ما بقى ينعاد اللي مرق، والحيط الأخير اللي بعده ما وقع خليه يوقع، بركي وراه في عالم أفضل، عالم في عدالة أوسع ما رح نقدر نشوفها إذا ما هديناه بإيدينا ونسينا التهويل اللي عم ينعمل علينا. بكرة العيد عيدوا سوا، وبس يخلص العيد وقفوا سوا وارجعوا لنغير التاريخ مثل ما اتفقنا، ونقوم بالبلد مثل ما انوعدنا. وإلا غيروا أساميكن إذا فيكن، ولونوا عيونكن إذا فيكن، خبوا حريتكن بجيوبكن وهربوا، لأنه إذا ما وقفنا سوا ولا هربنا سوا كلنا رح نمشي على أجرينا شرحطة مثل هالولد.